تعالوا وياي خلينا نجهز لكم طلبية زبونتنا من بغداد. طبعا طلبيتها عبارة عن ملابس كريسمس واشجار للكريسمس. خلينا نجهزها سويه ونشوف شنو ماخذ. وهسه تعالوا وياي سويه وخلينا نجهز طلبية زبونتنا. بالبداية رادت بلوز كريسمس قياسين، قياس 4 سنوات وقياس 6 سنوات. حمد اياهن. وهسه البلوزين صارن جاهزين، هذا هو البلوز الاول وهذا البلوز الثاني. وبعد زبونتنا رادت بلوز نسائي ورجالي قطعتين قياس سمول. حمد اياهن وخلي اياهن بالسله. هذا هو القياس الاول اللي راح يكون سمول، والنيلي رادت النيلي هم نفس الشيء بابا نويل قياس سمول. وبعد زبونتنا رادت الموديل اللي احبه، هذا الموديل اللي راح يكون سعره 8000 قياسه 1 سنة. وهسه ناخذ عربانتنا ونروح لقسم تزيين الاشجار اللي راح يكون بهذا الشكل وبهذا الطريقة. وخلينا نشوف شو الاشياء اللي مختارتها. بالبداية اختارت غزاله باللون الماروني، وبعد اختارت دبدوب، وبعد اختارت طوبات لتزيين الاشجار بهذا الشكل، وخذت زينة حتى تزين الشجرة مالتها. طبعا الاشياء اللي اخذتها زبونتنا صدق تموت، بس باعوا اللي خذت بابا نويل او سانتا كلوز اللي راح يكون بهذا الشكل. وهسه نروح لقسم الاشجار ونجهز لها الشجرة اللي اختارتها. طبعا اختارت اكبر حجم اللي هو راح يكون 2.70 متر، اللي سعره راح يكون 50,000 دينار. طبعا الشجرة مالتها راح تجي لها بهذا الشكل على شكل كرتون، وهي تشتغلها بالبيت. ذب يا حمد بالسله وخلينا نكمل طلبها. وهسه سله زبونتنا صارت جاهزة، خلينا نشوف الاشياء اللي اخذتها. طبعا بالبداية اخذت سانتا كلوز اللي راح يكون بهذا الشكل. وهسه موظفينا راح يجهزوا لها الطلب ويغلفون عليها ويخلون عليها بالعلاقة ويحطون عليها هذا الوصل. بما انه طلب زبونتنا صورناه لكم.